إذا بالنسبة للدرس ديال ديبول ار سي، العنوان ديال الدرس كيقول لنا فيه ار وفيه سي. ار سي لا ريزيستانس تو سامبلومون، و سي سي لو كوندونساتور، هو اللي غادي نحاولو كنتعرفو عليه. دونك بالنسبة للكوندونساتور، تو السامبول ديالو في لي سيركوي كنديرو دو بلاك باراليل، وكيكونو عندنا جوج ديال لي بلاك باراليل كيتسماو لي زارماتور ديال الكوندونساتور. دونك هذا لارماتور بوزيتيف، هذا لارماتور نيجاتيف بالنسبه لهاد لو كاد فيغور اللي عندنا هنايا. دونك l'intensité de courant مع la tension bien sûr doit avoir deux sens opposés. علاش؟ لحقاش حنا في لا كونفونسيون ريسيبتور، يعني ان الكوندونساتور كنعتبروه ان ريسيبتور. لي غولاسيون اللي عندنا ديال الكوندونساتور عندنا دو غولاسيون. لا بروميير هي لا غولاسيون انتر لا شارج et l'intensité de courant. I est égal à dq sur d2t. I بالاmpère, Q بالكولوم و T بالسكوند. ولكن ردوا البال مزيان مع هاد لا غولاسيون هادي. إلا كان عندي ان جينيراتور دو كورون إيديال، إلا كان عندي ان جينيراتور دو كورون إيديال، ça veut dire quoi? Ça veut dire que I est égal à constante est égal à I0. alors هاد l'expression هادي، هاد l'équation اللي عندنا هنايا ديال I est égal à dq sur d2t كتولي I0 est égal à Q sur T. علاش؟ لحقاش I كيكون كونستون. لا بريميتيف ديال واحد لا كونستانت هي واحد لا فونكسيون اولا واحد الداله خطيه، فونكسيون لينيير. دونك I 0 au lieu de petit i. دونك دائما كنديرو بتي المينيسكول بالنسبه لي غروندور اللي هما فاريابل. نحاولوا كندوبتيو هاد لا نوسيون هادي، كنحاولوا اي حاجه اي مقدار اللي كيكون متغير au cours de temps كنديرو minuscule. Donc I minuscule est égal à dq sur d2t, sachant que Q est variable, I est variable. Mais si I est égal à constante, c'est-à-dire que I est égal à I0, هاد l'équation كتولي عندنا I0 est égal à Q sur T. L'autre relation هي entre Q et UC. العلاقة اللي كاينة بين Q مع UC. UC هو التوتر، و Q هي لا شارج بوزيتيف اللي كتبان على هاد l'armature بوزيتيف اللي عندنا هنايا. كاينة بلس Q هنا موان Q. Donc Q est égal à C multiplié par UC. C, c'est la capacité de condensateur en farad. UC, c'est la tension aux bornes de ce condensateur. Aux bornes de ce condensateur. Voilà. Donc, هادو بالنسبة لي دو relation. Donc, عندنا deux types de générateurs. باش غادي نشتغلوا بالنسبة للشارج ديال هاد اولا بالنسبة للشارج فوالا ديال الكوندونساتور. دونك عندنا جوج ديال لي جينيراتور. كاين عندنا جينيراتور دو تونسيون وكاين عندنا جينيراتور دو كورون. دونك بالنسبه لو جينيراتور دو كورون ايديال هو اللي هضرنا عليه في هاد لا غولاسيون كتكون عندنا اي 0 ايتيكال ا كيو سور تي، اوتوماتيكمون كيعطينا هو كيو دو تي. دونك كيو دو تي ايتيكال اي 0 فوا تي، كيو دو تي ايتيكال اي 0 فوا تي، وحتى يو سي دو تي كنلقاوها. اذا بالنسبه للجينيراتور دو كورون ما كنحتاجوش ليكواسيون ديفيرونسيال ولا سوليسيون ديالها الى غير ذلك، يعني مباشره كنحصلوا على ليكواسيون اورير ديال كيو وديال يو سي انسي دو سويت. دونك الا لقينا كيو دو تي اللي هو اي 0 فوا تي، اوتوماتيكمون نقدروا نلقاو يو سي دونك اللي هو كيو دو تي على سي. متفقين؟ دونك غنقسموا على سي وغادي نلقاو ليكسبرسيون ديال يو سي دو تي. دونك سوكا الا كان عندنا ان جينيراتور دو كورون ايديال، ça veut dire quoi un générateur de courant idéal? C'est un générateur qui débite un courant constant. كيفرض ان الكورون يبقى كونستون في السيركوي الا كان بطبيعه الحال السيركوي اللي هو سيري، سيركوي اون سيري. الا كان عاوتاني فيه اون باراليل شي برونش اون باراليل، الوغ في هاد لوكا كيتقسم عندنا الكورون على جوج. دونك ولا غادي تقسم، دونك غيعطينا اي 1 مع اي 2. دونك اي 0 غادي يكون كونستون، دونك لانتونسيتي دو كورون غادي تكون كونستون. وهذا هو الفرق بينه وبين الجينيراتور دو طونسيون. دونك ان جينيراتور دو طونسيون ايديال، ان جينيراتور دو طونسيون ايديال كيعطينا واحد لا طونسيون كونستونت. دونك لا طونسيون او بورن ديال هاد الجينيراتور هي اللي كتكون كونستونت. متفقين؟ دونك ردوا البال، راه عندنا جوج ديال لي جينيراتور. كاين عندنا الجينيراتور دو طونسيون ايديال وكاين عندنا الجينيراتور دو كورون ايديال. الجينيراتور دو كورون ايديال كيعطينا واحد لانتونسيتي كونستانت، والجينيراتور دو طونسيون ايديال كيعطينا واحد لا طونسيون كونستانت. هذا هو الاختلاف بيناتهم. اوكي، دابا نشوفوا لاسوسياتيفيتي دي كوندونساتور. لاسوسياتيفيتي دي كوندونساتور. دونك عندنا دو تيب داسوسياتيفيتي، سوا لاسوسياتيفيتي اون سيري سوا لاسوسياتيفيتي اون باراليل. إلا كانوا عندنا دو كوندونساتور او بلوس يعني n condensateurs en série, il y a n condensateurs en série, alors l'inverse de la capacité équivalente est égal à la sommation de I est égal à 1 jusqu'à n ديال 1 sur ci. في لوكا إلا كان عندي n est égal à 2 donc غتكون عندي 1 على c équivalent هي 1 على c 1 plus 1 sur c2 إلا كان عندي l'association en série.
الا كان عندي لاسوسياسيون اون سيري. شكون هو لانتيري ديال لاسوسياسيون اون سيري؟ فوقاش كنديروها ولا صالحه؟ دونك لاسوسياسيون اون سيري permet de diminuer la capacité. كتعطينا واحد لا كاباسيتي اللي صغيره، متفقين؟ ولكن الاختلاف بين هاد لا كاباسيتي اللي صغيره وفيها جوج ديال لي كوندونساتور ولا ثلاثه مع واحد لا كاباسيتي بنفس ولا بلوتو واحد الكوندونساتور بنفس لا كاباسيتي ولكن فيه غير كوندونساتور واحد، هي ان هادوك لي كوندونساتور ملي كنجمعوهم اون سيري يقدروا يسوبورتيو واحد لا طونسيون كبيره. هذا هو لافونتاج الاول. لافونتاج الاول هو نحصلوا على واحد لا كاباسيتي صغيره، ولافونتاج الثاني هو واخا تكون لا كاباسيتي صغيره تستحمل واحد التوتر اللي هو مرتفع. صافي، لحقاش كل كاباسيتي كل كوندونساتور كتكون عنده واحد لا طونسيون ما يمكنناش نفوتوها، الا فتنا غادي تحرق، غادي يولي كريي. كاين عندنا لاسوسياسيون اون باراليل. دونك بور لاسوسياسيون اون باراليل كان عندنا ان كوندونساتور اون باراليل. La capacité équivalente, c'est la sommation de I est égale à 1 jusqu'à N de CI. إلا كان عندنا N est égal à 2, donc C équivalent est égal à C1 plus C2. إلا كان عندنا لو كا ديال N est égal à 2 condensateurs. Donc هادشي بالنسبة لي كارactéristiques ديال الكوندونساتور. خصني نكون عارف la relation entre la tension et la charge, Q est égal à CUC. نعرف العلاقة اللي كاينة بين I مع Q، ونعرف أن C la capacité de condensateur ما كتبدل حتى كنبدلو الكوندونساتور. يعني الا بقى عندنا ميم كوندونساتور غتبقى عندنا ميم كاباسيتي. دابا غادي نشوفوا الشارج والديشارج ديال الكوندونساتور ونشوفوا ليتود تيوريك ديال هاد لوبيراسيون هادي. ونبداو بالشارج ديال الكوندونساتور. شارج ديال الكوندونساتور، دونك الا بغينا نديرو الشارج ديال الكوندونساتور غادي خصنا واحد مثلا جينيراتور دو طونسيون، يقدر يكون جينيراتور دو كورون، سي با ان بروبليم، ريزيستانس مع كوندونساتور. هذا هو لو سيركوي ديالنا ار سي. ردوا البال بالنسبه للطونسيون مع الكورون. الطونسيون مع الكورون كيكون عندهم ميم سونس غير بالنسبه للجينيراتور. لي زوتر ديبول كيكون عندهم طونسيون مع الكورون دو سونس اوبوزي، يعني الا كان الكورون نازل لتحت الطونسيون كتكون طالعه للفوق، الكورون نازل لتحت الطونسيون كتكون طالعه للفوق. وهذا الشيء غادي يخلينا نكتبوا اللوا داديتيفيتي دي طونسيون اللي هو او ايت ايكال يو سي بلس يو ار. او ايت ايكال يو سي بلس يو ار. او بحال العلاقه ديال الشارج يو سي بلس يو ار. واللوا دوم بالنسبه لهذا الكونديكتور اوميك يو ار تيكال ار فوا اي. العلاقه راه معروفه، كاين اول مره تم التطرق لهذه العلاقه ديال قانون الاوم في المستوى ديال الاعدادي في الدرس ديال المقاومه الكهربائيه. اول مره تم التطرق ديال هذه العلاقه ديال لوا داديتيفيتي طونسيون في الدرس ديال التوتر الكهربائي، راه شفناه في الاعدادي وشفناه كذلك حتى في السنه ديال الجدول المشترك. يعني في الجدول المشترك كذلك شفنا لوا داديتيفيتي دي طونسيون، هادو يعني كنعرفوها. دابا بالنسبه للعلاقات الجداد اي تيكال دي سور دو تي، وهاد العلاقه ماشي جديده، ماشي جديده كاع، لحقاش نورمالمون هاد العلاقه شفناها في المستوى ديال الطرون كومون ملي هضرنا على الكورون الكتريك. اي تيكال دي سور دي تي، والعلاقه رقم 4 هي كيو تيكال سي يو سي. دونك عندنا اون برينسيپ 4 غولاسيون. هاد لي 4 غولاسيون غادي يخليونا نلقاو l'équation différentielle. Donc pour l'équation différentielle, donc عندنا العلاقة بين UC و UR و I و Q. donc عندنا 4 variables، 4 ديال الدوال، 4 fonctions temporelles اللي هما UC de T, la tension en borne de condensateur, UR de T, la tension en borne de conducteur ohmique, I de T, l'intensité de courant flux circuit ديالنا، و كاينه Q de T, la charge de condensateur. Q de T, la charge de condensateur. فوالا، اذا عندنا 4 ديال الفاريابل. هاد 4 ديال لي فاريابل كاينه بيناتهم علاقه. كاينه علاقه بين يو سي مع يو ار، هي العلاقه رقم 2، على بلوتو علاقه رقم 1 اللي هي لوا ديتيفيتي دو طونسيون. كاينه علاقه بين يو ار مع اي، هي العلاقه رقم 2 اللي هي يو ار تيكال ار فوا اي. كاينه علاقه بين اي مع كيو اللي هي العلاقه رقم 3 اللي اي تيكال دي سور دي دو تي. وكاينه علاقه بين كيو مع يو سي هي ان كيو تيكال سي يو سي. يعني يمكن تلاحظوا انطلاقا من هذه الخطوه هذه ان جميع المقادير مترابطه، يعني ان لي فونكسيون ب4 كاينه بيناتهم علاقه سون ديبوندونت.
ça veut dire quoi نلقى une équation différentielle. نلقى équation différentielle هي نلقى واحد العلاقه رياضيه، واحد المعادله فيها فقط لا فونكسيون et la dérivée ديالها، تكون فيها غير لا فونكسيون مع لا ديريفي ديالها، بروميير ولا سكوند. ديال لا ديفينيسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال، كنلقاو لا فونكسيون مع لا ديريفي ديالها. الا كانت عندي لا فونكسيون اللي خدام بها هي يو سي، كتسمى ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو سي، خصو يكون عندي غير يو سي ودي يو سي على دي دو تي. كانت عندي غير يو ار كتسمى ليكواسيون ديفيرونسيال دو يو ار. كانت عندي غير اي كتسمى ليكواسيون ديفيرونسيال دو اي، انسي دو سويت بالنسبه حتى لكيو. خصها تكون عندي نفس الداله، يعني ما خصهاش تكون عندي مثلا يو سي مع يو ار تكون عندي يو سي مع كيو، نو، خصها تكون عندك يا اما يو سي بوحدها يا اما يو ار بوحدها. السؤال هو كيفاش نديرو نوصلوا ليكواسيون ديفيرونسيال؟ عن طريق التعويض فقط، عن طريق التعويض. بما ان كاين علاقه مترابطين بربعه، يعني مثلا بغيت نعبر على يو ار بدلاله يو سي، يمكن نمشي في هذا لو شومان ويمكن نمشي في هذا لو شومان. الا بغيت نعبر على يو ار بدلاله اي، ها العلاقه بيناتهم. بغيت نعبر على يو ار بدلاله كيو، دوز الاي ومن اي لكيو، اذا راهم مترابطين بربعه، اذا يمكن ندوزو من واحد للاخر. نشوفوا مثلا بالنسبه ليو سي، دونك دائما كنبداو بالعلاقه ديال يو سي بلس يو ار ايتيغال ا او، اللي هي لوا داديتيفيتي دو طونسيون، يو سي بلس يو ار ايتيغال ا او. من بعد شنو خصنا؟ ما خصو يبقى عندنا فقط غير داله وحده. على شحال عندي من داله انا هنايا؟ عندي جوج، عندي يو سي لا فونكسيون يو سي اللي بغينا نلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال دونك خصها تبقى، وعندي يو ار سي اون اوتر فونكسيون ما بغيتهاش، ما خصهاش تبقى عندي هاد لا فونكسيون يو ار. دونك خصني نعوض يو ار بدلاله يو سي، يعني خصني نسول شكون هي العلاقه اللي كاينه بين يو ار مع يو سي. مثلا كون بغينا ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو ار، نخلي يو ار ونقلب على العلاقه اللي كاينه بين يو سي مع يو ار. كون بغينا ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي دو تي، نعوض يو ار بالعلاقه ديالها باي دو تي ونمشي نقلب على ليكسبرسيون ديال يو سي بدلاله اي دو تي. كون بغينا ليكواسيون ديفيرونسيال ديال كيو، نقلب على العلاقه اللي كاينه بين يو سي مع كيو، العلاقه اللي كاينه بين يو سي مع كيو، ونقلب على العلاقه اللي كاينه بين يو ار مع كيو، العلاقه اللي كاينه بين يو ار مع كيو. متفقين؟ اذا مثلا بالنسبه للوكا ديالنا ديال يو سي، دونك يو سي ما غاديش نقيسوها، غادي نمشيو نقلبوا على العلاقه اللي كاينه بين يو ار مع يو سي. دونك الا قلنا ان يو ار يو سي مرتبطين بالعلاقه رقم واحد، ما غادي نلقاو والو هنايا. غادي نمشي نعوض مثلا، نخرج يو ار من هذه العلاقه نقول هي او ناقص يو سي، ونجي نعوضها هنايا غتعطيني او ايتيغال او، ما لقيتش ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هذا لو شومان ما خدامش، غادي نشوف لوطخو شومان، يعني غادي نمشيو من هذا لهذا ومن هذا لهذا ومن هذا حتى لهذا حتى نوصل ليو سي. دونك البروميير ايتاب غادي نديرو يو ار ايتيغال ار فوا اي، هايا عوضنا دابا يو ار بدلاله اي حتى اي ما خدامش لينا، وعندنا اي ايتيغال دي دو كي سور دي دو تي. هادشي كيعني ان يو ار ايتيغال ار فوا دي دو كي سور دي دو تي. لقينا يو ار بدلاله كيو، وان يكون ما خدامش لينا. علاش؟ لحقاش حنا بغينا يو ار بدلاله يو سي. دونك خصنا نسول على العلاقه اللي كاينه بين كيو مع يو سي، العلاقه رقم 4، العلاقه نيميرو 4. دونك غادي نشدو العلاقه رقم 4 اللي كتقولنا ان كيو ايتيغال سي يو سي، كيو ايتيغال سي فوا يو سي، وغادي ندير لا ديريفي، نديرو لا ديريفي. دونك ديريفي ديال كيو هي دي دو كي سور دي دو تي، سي سي اون كونستانت دونك غتبقى على برا، فوا لا ديريفي دو يو سي بارابور او طون. هاد دي دو كي سور دي دو تي اللي لقينا غادي نمشيو نعوضوه هنايا، غتولي عندنا يو ار ايتيغال ار سي دي دو يو سي سور دي دو تي. دونك دابا سي تري بيان، لقينا العلاقه اللي كاينه بين يو ار مع يو سي، وبالضبط لا ديريفي ديال يو سي. شنو خدمنا؟ القاعده اللي خدمنا هنا هي ان الفا اف بريم هي الفا فوا اف بريم، الفا فوا كلشي بريم هي الفا فوا اف بريم. شكون اللي كيلعب الدور ديال الفا؟ اللي كيلعب لنا الدور ديال الفا هو سي، لحقاش سي سي اون كونستانت. شكون اللي كيلعب لنا الدور ديال اف؟ اللي كيلعب لنا الدور ديال اف هو يو سي. دونك غادي يعطينا هي الفا فوا لا ديريفي ديال يو سي اللي دي يو سي سور دي دو تي. دابا لقينا يو ار، غادي نمشيو نعوضو في ليكواسيون الاولى كاع ديال يو سي بلس يو ار ايتيغال او، وغادي نلقاو ان يو سي بلس ار سي دي يو سي سور دي دو تي ايتيغال او هي ليكواسيون ديفيرونسيال. ولكن اتونسيون بالنسبه للباركور ديال سيونس مات راه يقدروا يحطوا لهم حتى ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي مع يو ار. سيونس مات مع بي سي يعني تقدر تطلب منك ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو سي ديال يو ار مع اي، يعني تقدر تلقى لي زيكواسيون بربعه، يا اما ديال يو سي يا اما ديال يو ار يا اما ديال اي يا اما ديال كيو، خاصك تعرف ديرهم. غير واحد الملاحظه بالنسبه الا بغيت تلقى ليكواسيون ديفيرونسيال ديال، الا بغيت تلقى ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو ار مع اي، اول ايطاب غديرها قبل ما تبدا بالتعويض، اول ايطاب غديرها هي كدير الديريفي، كدير لا ديريفي ديال هادي. متفقين؟ كدير الديريفي ديال هادي، يعني كتبدا من دي يو سي سور دي دو تي بلس دي يو ار سور دي دو تي ايتيكال زيرو، عاد من بعد كتمشي تعوض. متفقين؟ اول ايطاب هي دير الديريفي، بعدا عاد دير التعويض باش ما تلقاش بروبليم. مزيان، دابا نشوفوا بالنسبه لا سوليوشن ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. بالنسبه لا سوليوشن ديال ليكواسيون ديفيرونسيال كيف ما غادي نشوفوا حتى في الرياضيات، ضروري باش نحل واحد ليكواسيون ديفيرونسيال خصها تكون عندي واحد لا كونديسيون انيسيال، يعني خصها تكون عندي واحد لا فالور ديال هذيك لا فونكسيون في واحد لانستون،
وهذا لانستون اللي كناخذو حنايا هو الزيرو. دونك تي تيكال زيرو كنعرفوا ان كيو زيرو كتساوي زيرو. علاش؟ لحقاش لو كوندونساتور انيسيالمون ديشارجي، ما فيه والو، خاوي، يعني يو سي زيرو كيساوي زيرو. هذا بالنسبه لي كونديسيون انيسيال. دونك يو سي زيرو ايتيكال زيرو، كيو زيرو ايتيكال زيرو، لحقاش انيسيالمون شارجي. هادشي كيستلزم ان يو سي زيرو ايتيكال زيرو. علاش؟ دائما العلاقه رقم 4. دونك عندنا كيو كتساوي سي يو سي، الا كانت عندك هذه كتساوي زيرو يعني اوتوماتيكمون هذه كتساوي زيرو. علاش؟ لحقاش هذه ما يمكنش تكون كتساوي زيرو، لا كاباسيتي سي اون غروندور ستريكتومون بوزيتيف. اوكي، لقينا يو سي زيرو كيساوي زيرو، غادي نمشيو للعلاقه رقم 1. اشنو هي العلاقه رقم 1؟ هي ان يو سي بلس يو ار ايتيكال او. يو سي بلس يو ار ايتيكال او. ردوا البال ان هاد ليكواسيون راه كيلكو سوا تي. هاد لي غولاسيون 1 2 3 4 راهي سون فالابل كيلكو سوا تي، كيلكو سوا تي. دائما يو سي بلس يو ار ايتيكال او. لقينا دابا ان يو سي زيرو كيساوي زيرو، يعني ان يو ار زيرو كيساوي او. دائما الكماله ديالها يو ار زيرو ايتيكال او. ها هي دي يو ار زيرو كيساوي او. دونك بالنسبه ل اي زيرو، اي زيرو غادي نمشيو بالوضم. الوضم اللي كيقولنا ان يو ار ايتيكال ار فوا اي. يو ار ايتيكال ار فوا اي، يعني ان يو ار زيرو كيساوي ار اي زيرو، يو ار زيرو كيساوي ار اي زيرو، وغادي نخرجوا اي زيرو هي يو ار زيرو على ار، يو ار زيرو على ار، و يو ار زيرو هو او، دونك هي او على ار. لقينا لا كونديسيون انيسيال ديال اي. غادي نخدمو يو سي زيرو كيساوي زيرو الا كنت عندنا ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو سي. غادي نخدمو كيو زيرو كيساوي زيرو كانت عندنا ليكواسيون ديفيرونسيال ديال كيو في لوكا ديال الشارج. وغادي نخدمو يو ار زيرو كيساوي او الا كانت عندنا ليكواسيون ديفيرونسيال ديال يو ار في لوكا ديال الشارج. متفقين؟ هذا بالنسبه لي كونديسيون انيسيال. وكذلك حتى بالنسبه لاي زيرو كيساوي او سور ار، كما قلنا بالنسبه لاي ار زيرو كيساوي او، اي زيرو كيساوي او سور ار بالنسبه الا كانت عندنا ليكواسيون ديفيرونسيال ديال اي دو تي. Donc, comment trouverons les constantes اللي عندنا هنا ديال A alpha B؟ A alpha et B. Donc, A alpha et B ماشي بالضرورة غادي يكتب لك يو سي دو تي كتساوي A ليكسبونسيال ديال الفا تي بلس B. يقدر يكتب لك هنايا A عوض A يدير لك B، B ليكسبونسيال ديال الفا تي زائد A. يقدر يكتب لنا يو سي دو تي كيساوي مثلا الفا ليكسبونسيال ديال غاما تي بلس B. يقدر يكتب لنا هنا يو سي دو تي كتساوي جو سي با B ليكسبونسيال دو موان تي سور تو بلس. اذا يحط لك لي كونستانت اللي بغا. شنو هي الطريقه اللي كدير؟ انت كتمشي تشد هاد ليكسبرسيون اللي عطاوك هما، ليكسبرسيون اللي كيعطوك في التمرين، وكتمشي كدير لها الديريفي. وكاين شي مره كيعطوك لا سوليسيون نيشان، كيعطيك هنايا يعطيك هنا ناقص او ليكسبونسيال ديال ناقص تاع ار سي زائد او، كيقول لك هي فيريفي انها سوليسيون، هي فيريفي انها سوليسيون، يعني كتمشي تعوضها خاصك تلقى شي حاجه اللي هي لوجيك. طيب نمشيو نديرو الديريفي، وباش نديرو الديريفي خصنا نذكرو ضروري بان اف بلس جي لكلشي بريم راه هو اف بريم زائد جي بريم، والديريفي ديال ليكسبونسيال ديال واحد لا كونستونت فوا تي هي ديك لا كونستونت ليكسبونسيال ديال ا تي. دونك الا شفنا ليكسبرسيون اللي عندنا هنا ديال يو سي دو تي تيكال ا ليكسبونسيال ديال الفا تي زائد بي، راه هي عباره عن مجموع، سي اون سوم، سي اون سوماسيون دو دو غروندور. لا بروميير غروندور سي اون غروندور فاريابل، علاش؟ لحقاش فيها لو طون، وهذه سي اون كونستونت، بي سي اون كونستونت. دونك لا ديريفي ديال لا كونستونت سي زيرو، بقات لا ديريفي ديال ا ليكسبونسيال ديال الفا تي. دونك ا ليكسبونسيال ديال الفا تي، A c'est une constante, l'exponentielle alpha t variable, donc A تخرج برا. ها هي لا ديريفي ديال الاكسبونسيال ديال الفا تي، هو ان هاد الفا اللي نضرب في تي كيهبط لتحت وكتعطينا الفا ليكسبونسيال ديال الفا تي. دابا غادي نشدو هاد دي اس على دي دو تي اللي لقينا ونعوضوها في ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك الا مشينا ليكواسيون ديفيرونسيال عوض يو سي غادي نديرو ا ليكسبونسيال ديال الفا تي زائد بي، ا ليكسبونسيال ديال الفا تي زائد بي، هذا هو يو سي زائد ار سي، ها هي بلاصه بقات بلاصتها، ودير يو سي على دي دو تي غادي نحط بلاصتو ا الفا ليكسبونسيال ديال الفا تي، ا الفا ليكسبونسيال ديال الفا تي ايتيغال او او. ليطاب سويفونت هي كندير المتغيرات الجهه والثوابت الجهه اخرى، المتغيرات الجهه والثوابت الجهه اخرى. دونك باش كنعرفوا المتغيرات كنعرفوهم هما اللي فيهم تي. دونك هنا كاينه تي، هذا راه فاريابل، ما كايناش تي كونستانت، هذا فيه تي فاريابل. ولكن ردوا البال، ما تقوليش هذا راه وي هذا راه كونستون فاريابل، متفق معاك. ولكن زعما باش نسيباري هذا مع هذا ما يمكنش، كنقولوا هذا زائد هذا زائد هذا، وهذا مضروب في هذا، متفق معاك. اذا هذا الترم كله فاريابل، هذا كونستون وهذا فاريابل وهذا كونستون. اذا هاد بي لي كونستون غادي نرجعو حتى لهاد الكونستونت اللي هي او، غتولي عندنا ا ليكسبونسيال ديال الفا تي زائد ار سي ا الفا ليكسبونسيال ديال الفا تي ايتيغال او تبقى بلاصتها،
وهاد بلس بي كتولي هي موان بي. دونك هنايا غادي نعملو ب ا ليكسبونونسيال ديال الفا تي. دونك هي ا ليكسبونونسيال ديال الفا تي فاكتور دو 1 بلس ار سي الفا 1 بلس ار سي الفا. دونك هنا ا الفا ا ليكسبونونسيال ديال الفا تي عملنا بها. ردوا البال في هاد ليطاب بزاف راه كيغلطوا فيها بزاف التلاميذ. شكون هو الخطا اللي كيديروا بزاف هنايا؟ هو كينساو مثلا ا ولا كينساو الفا ولا كينساو جو سي با. متفقين؟ ردوا البال مزيان للتعميل. كتغلط في التعميل راه مشكله. حاولوا كنتركزوا مزيان بالنسبه للتعميل. دونك هنا عندي كونستانت ما كاينش لو طون مضروب في فاريابل لحقاش فيه لو طون، وهنا عندي كونستانت. اذا لا سول كونستانت اللي كتفيريفي هاد ليكواسيون هادي هي الزيرو. اي عدد درتي هنا ما خدامش الا الصفر هو اللي كيحقق لنا هاد القضيه كيلكو سوا تي. اذا هادشي كيعني ان او ناقص بي تيكالا زيرو. سولا امبليك كو او تيكالا بي. حنا لقينا لا بروميير كونستانت هي بي راه كتساوي او. وبالنسبه للدوزيام ايكواسيون تعطينا ان 1 بلس ار سي الفا تيكالا زيرو. كنرجعوا هاد الواحد للجهه اخرى كتولي عندنا موان زان وكنقسموا على ار سي. عطينا هي موان زان سور ار سي. دونك الفا تيكالا موان زان ديفيزي با ار سي. اش بقى لينا؟ بقات لنا لا كونستانت ا. دونك هنا هادشي اللي عطانا اللي تعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال، هادشي اللي عطانا. ولكن هنا خاصنا نلقاو لا كونستانت ا. كيفاش غادي نديرو لها؟ نمشيو لهاديك لا كونديسيون انيسيال اللي هضرنا عليها اللي هي يو سي 0 يتيكالا زيرو. دونك بالنسبه يو سي 0 يتيكالا زيرو غادي نستغلوها فين؟ غادي نستغلوها في هاد لا سوليسيون اللي عندنا هنايا ديال ان يو سي دو تي تيكالا ا ليكسبونونسيال ديال الفا تي زائد بي. دونك إلا عوضنا لو طون بزيرو تعطينا أن يو سي زيرو كيساوي أ ليكسبونونسيال ديال ألفا فوا زيرو زائد بي. أوكي. دونك يو سي زيرو est égal à 0. Cela implique que UC0 est égal à A plus B est égal à 0. Donc A moins B, A est égal à moins B. علاش؟ لحقاش A plus B est égal à 0. هاد الزيرو هي UC0. Donc A est égal à moins E. علاش؟ لحقاش B est égal à E. ولقينا 3 كونستانت ديالنا اللي هي A c'est moins E, B c'est E و alpha c'est moins 1 sur RC. C'est moins 1 divisé par R fois C. Donc هذا بالنسبة لي كونستانت ديال لا سوليسيون. صافي. هذا بالنسبة للحل ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. دابا غادي نشوفو التمثيل ديال هاد لا سوليسيون اللي لقينا. دونك ولكن واحد الملاحظه اخرى مهمه جدا هو الا لقينا يو سي دو تي، لقينا ليكسبرسيون ديال يو سي دو تي، نقدر نلقى يو ار دو تي ونقدر نلقى اي دو تي ونقدر نلقى كيو دو تي، نقدر نلقاهم كاملين. يعني كيفاش غنديروا لها؟ غتخدم على رقم واحد. لقيتي التعبير ديال يو سي دو تي دابا عن طريق لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. لقينا التعبير ديال يو سي دو تي وعندي العلاقه رقم واحد كتقول لي ان يو سي دو تي بلس يو ار دو تي تيغال او. يو سي دو تي plus UR de T est égal à E. Cela implique automatiquement que UR de T est égal à E moins UC de T. يعني نقدر نلقى l'expression ديال UR de T sachant que لقيت l'expression ديال UR de T. De même عندك دابا l'expression ديال UR de T. UR de T راه كتساوي R fois I de T. Donc l'expression ديال UR de T la fonction temporelle تقسمها على R تلقى I de T. ملي كنقول l'expression ديال UR de T راه كنقول l'expression ديال la fonction temporelle. يعني بحال قلتي عندك واحد تنقولوا هنايا F plus G est égal à E. شكون هي ديك F de X؟ شي اكسبريسيون ديال F de X هي اللي قلبنا عليها دابا. ومنها نقدروا نستنتجوا التعبير ديال جي دو اكس مثلا، نديروا او ناقص اف دو اكس مثلا. صافي. كذلك بالنسبه ليكسبريسيون ديال اي دو تي. دونك اي دو تي يمكن نلقاوها عن طريق لا غولاسيون ديال قلنا ديال يو ار دو تي تيغال ار فوا اي دو تي، ار فوا اي دو تي، ونقسموها على ار فقط هذا الشيء نتاع يو ار ونلقاو اي دو تي. بالنسبه لكيو دو تي عندي جوج الحلول، يا اما ندير لانتيغرال ديال اي دو تي، هذه واحد لاطاش اللي هي ما كنصحكمش بها. وكاينه الطريقه الثانيه هي كنمشيو لهاد العلاقه هادي. دونك عندنا يو سي دو تي كنعرفوها، دونك غنضربوها فوا سي ونلقاو كيو دو تي، نضربوها فوا سي ونلقاو كيو دو تي. صافي. دونك هذا بالنسبه باش نلقى لي زوترو ايكواسيون اورير ديال كيو دو تي ديال يو ار دو تي وديال حتى اي دو تي. تري بيان. ردوا البال بالنسبه للباركور سيونس مات راه كيطلبوا لهم بزاف اي دو تي، يعني كيخدموا جوج امتحانات وطنيه شفتهم لحد الان كيخدموا فيهم اي دو تي، يعني كيطلبوا لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال فونكسيون دو اي دو تي. دونك الا خدينا هاد لا فونكسيون اللي هي يو سي دو تي، مشينا عوضنا دوك الثوابت بالاكسبريسيون ديالهم. دونك غادي نعوضو ا بناقص او، بي ب او، و الفا بناقص واحد على ار سي. غادي نلقاو ان يو سي دو تي كتساوي ناقص او ليكسبونونسيال ديال ناقص تي على ار سي زائد او. الا عملنا هنايا ب او تعطينا هي او عامل لواحد ناقص ليكسبونونسيال ديال ناقص تي على طو، ساشون كو طو كتساوي ار فوا سي. طو ايتيكال ار فوا
C. C'est une constante. كتسمى la constante de temps. C'est une constante كنسميوها la constante de temps. إلا مثلنا هاد الدالة U C de T est égal à E facteur de 1 moins l'exponentielle de moins T sur 3 غادي نحصلوا على هاد la représentation هادي. دابا نشوفوا كيفاش نديروا l'exploitation ديال هاد la courbe. Donc هاد la courbe présente deux régimes, un régime transitoire et un régime permanent. Régime transitoire et un régime permanent. Donc c'est un régime transitoire, voilà c'est un régime permanent. ونقدروا نلقاو E كيفاش غادي نديروا لها فقط كنمثلوا l'asymptote au voisinage de plus l'infini. L'intersection ديالو مع l'axe des ordonnées كيعطينا E. L'intersection عاوتاني ديال هاد l'asymptote ردوا البال l'asymptote هاد المقارب avec la tangente. Intersection ديال la tangente à t est égale à 0 مع l'asymptote au voisinage de plus l'infini. Le point d'intersection l'abscisse ديالها راه هو طو. شكون هي طو؟ كتسمى لا كونستونت دو طو. هذه الطريقه الاولى باش نحددو طو. الا كانوا عاطينا طونجونت او ما عطاونيش لا طونجونت، يعني ما عطاونيش التمثيل ديال لا طونجونت، شكون هي هاد لا طونجونت؟ اشنو غادي ناخدو؟ غادي ناخدو 0.63 او. 0.63 او. من جبناها مشينا فقط عوضنا هنايا تي بطو، مشينا حسبنا يو سي ا تي تيغال طو، عطاتنا ليكسبونونسيال ديال موان 1 موان ليكسبونونسيال ديال موان 1 بالآلة الحاسبة راه كيعطينا هي 0.63 او. لاش صالحه هذيك الطو؟ هذيك الطو كتمكننا من اننا نقدروا لا دوري دو شارج ديال الكوندونساتور وحتى لا دوري دو ديشارج. لحقاش دابا الا خدينا مثلا او ماشي مشكل او تكون اللي بغات، غادي ناخذ غير هذا الفرق اللي كاين عندنا هنا، واحد ناقص ليكسبونونسيال، وغادي ناخذو في لا دات تي تيغال 5 طو، في لا دات تي تيغال 5 طو. دونك 5 طو سور طو هي 5، دونك غتبقى لنا هنا واحد ناقص ليكسبونونسيال دو موان 5. إلا حسبنا واحد ناقص ليكسبونونسيال ديال موان 5 كنلقاو 0.99. 0.99 يعني ابري واحد لا دوري ديال 5 طو تقريبا، دوك نضربو فوا 100، هذاك الكوندونساتور كيكون مشارجي ب 99.33%. 99.33% يعني راه تشارجا، يعني ابارتير دو 5 طو كيكون الكوندونساتور يشارجي بحال التليفون ديالك. التليفون ديالك مثلا وصل 99% كتقول راه تشارجا. 99% شحال بقات له؟ بقات له 1%، دونك راه ماشي بزاف. تقريبا كنعتبروا ان الكوندونساتور يشارجي ابخي واحد لا دوري ديال 5 طو، ابخي اون دوري دو 5 طو. اذا طو بيرمي ديستيمي لا دوري دو شارج. طو بيرمي ديستيمي لا دوري دو شارج. شكون هو السؤال اللي كتطرح هنايا؟ السؤال اللي كتطرح هنا هو دوني لا سينيفيكاسيون فيزيك دو طو. دوني لا سينيفيكاسيون فيزيك دو طو، يعني بلا ما ندير الشارج، الا كنت عارفين لا ريزيستونس عارف لا كاباسيتي ديال الكوندونساتور، نقدر نستيمي، نقدر نتوقع المده باش انه يتشارج هذا الكوندونساتور. نقدروا نستيميو لا دوري دو شارج ديال الكوندونساتور. سي بيان. هذا بالنسبه لهاد الطو. هادي طو راها كنعبروها في محور الزمان، يعني لا ديمونسيون ديالها سي اون ديمونسيون لي تمبوريل، خصنا نمونطريو عليها ونبينوا ان الديمونسيون دو طو اي اون ديمونسيون تمبوريل. غادي نبداو من dimension ديال طو سي لا dimension de R multipliée par la dimension de C. La dimension de taux c'est la dimension de R multipliée par la dimension de C. Et on a d'après la loi d'Ohm la dimension de la tension c'est la dimension de la résistance multipliée par la dimension d'intensité de courant. Donc U est égal à R fois I. Cela implique que R, la dimension de R c'est U divisé par I. غادي نخليو العلاقة رقم واحد باش غادي نعوضوها هنايا ونمشيو نقلبوا على la dimension de C. Donc pour la dimension de C, on a les deux relations ديال ان I est égal à D de Q sur D de T. I est égal à D de Q sur D de T. وعندنا العلاقة الثانية ديال ان Q est égal à C UC. العلاقة الثانية ديال ان Q est égal C fois UC. Donc I est égal à D de Q sur D de T كيعني ان la dimension de I c'est la dimension de Q divisée par la dimension de temps. Q est égal à C UC كتعني ان la dimension de Q est égal à la dimension de C multiplié par la dimension de UC. La dimension de C multiplié par la dimension de UC. Voilà. Donc la dimension de I, c'est la dimension de Q divisé par T. Et la dimension de Q, c'est la dimension de C multiplié par U. ما كنديرش UC mais U. لحقاش شي طونسيون. Très bien. من هاد جوج ديال العلاقات عندنا هنايا Q est égal à I fois T. Q est égal à I fois T. و Q est égal à CU fois U. Donc I fois T اللي هي الأولى est égal à C fois U. Donc نقدروا نخرجوا C. C راه هي I fois T divisé par U. I fois T divisé par U. Donc هاد العلاقة مع هاد العلاقة غادي نعوضوهم هنايا.
نشدو هادو بجوج وغادي نعوضوهم هنايا وغادي نحصلو على ان لا ديمونسيون دو طو سي كوا؟ سي لا ديمونسيون دو u sur i اللي كتمثل لا ديمونسيون دو r multiplié par la dimension de i fois t على u. دونك إلا اختزلنا i مع i u مع u غتبقى لنا ديمونسيون دو طو سي اون ديمونسيون تومبوريل. ماشي هذه الطريقة الوحيدة بطبيعة الحال، كاين بزاف ديال الطرق، إذا كاين طرق أخرى باش أننا نوصلو. يعني المهم هو توصل في التالي أن الديمونسيون ديال طو هي ديمونسيون تومبوريل. دونك هذا بالنسبة للشارج. ندوزو دابا بالنسبة للديشارج. دونك بالنسبة للديشارج غادي يكون عندنا السيركوي هو هذا، ما كيكونش عندنا جينيراتور، كيكون عندنا غير ان فيل، عندنا ار و سي، كاين هنا عندنا ان فيل. لينيرجي راه غتكون عندنا في الكوندونساتور، لينيرجي ايماغازيني غتكون في الكوندونساتور. اللوا ديال داديتيفيتي دو طونسيون غادي يولي يو سي بلس يو ار تيكال زيرو، لحقاش هنا ما كاين والو. فوالا، وليكواسيون ديفيرونسيال غادي نلقاوها بنفس الطريقه، يو سي بلس ار سي دي يو سي سور دي دو تي تيكال زيرو. ولا سوليسيون بنفس الطريقه كذلك كيف ما درنا بالنسبه للشارج، نلقاو ان يو سي دو تي كتساوي او ليكسبونونسيال دو موان تي سور طو. راه دائما لا سوليسيون جينيرال كيعطيوها لنا في ليكزيرسيس، كيعطيونا لا سوليسيون جينيرال، انت خاصك تقلبي على لي كونستونط باش في التالي تلقى عندنا يو سي دو تي تيكال او ليكسبونونسيال دو موان تي سور طو. دو ميم الا درنا يو سي ديال 5 طو، يو سي ديال 5 طو، باش في هاد العلاقه هادي دونك يو سي ديال 5 طو تعطينا ليكسبونونسيال ديال موان 5، ليكسبونونسيال دو موان 5 كنلقاو فيه هو 0.006 0.007، يعني ضربنا فوا 100 بورسونتاج تقريبا هي 0.67، يعني تقريبا راه بحال 0%. يعني بعد مرور واحد 5 طو كيكون ديشارج الكوندونساتور، غتبقى فيه 0.67، اذا كيكون تقريبا راه ديشارج. اوكي، دونك هذا دائما بالنسبه لا سينيفيكاسيون ديال طو في لوكا ديال ديشارج. دابا ندوزو بالنسبه لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد يو سي دو تي. دونك كنلقاو ان سي اون فونكسيون اللي ديكروسونت، غتبدا من او تنزل. لا كونديسيون انيسيال تي تيكال 0 او سي 0 تيكال او. عرفتي ان يو سي 0 تيكال او العلاقات اللي عندك غتخدمهم، غتلقى يو ار 0، غتلقى اي 0، غتلقى جو سي با كيو 0 انسي دو سويت، غتلقاهم بربعه. غتلقى يو سي 0، غتلقى يو ار 0، غتلقى اي 0، غتلقى حتى كيو 0. غتلقى 4 ديال لي كونديسيون انيسيال، يعني ما كاينش مشكل فيهم. دونك بالنسبه لهاد يو سي دو تي اللي عندنا هنايا، لي زانفورماسيون نقدروا نخرجوا منه هي طو، وطو الا كنعطيك ار اوتوماتيكمون غتلقى سي، كنعطيك سي تلقى ار انسي دو سويت. دونك الا عطانا لا طونجونت كنديروا لانترسيكسيون ديال لا طونجونت مع لا سيمبتوت توجور فوازيناج بلس لانفيني، او لا كناخذوا 0.37 فوا او. هاد 0.37 راه ماشي راه باينه علاش من الجاز، لحقاش الا عوضنا هنا تي بطو، الا عوضنا هنا تي بطو غتعطيك ليكسبونونسيال ديال موان طو سور طو هي ليكسبونونسيال ديال موان زان، وليكسبونونسيال ديال موان زان راه شفنا حتى في النيوكليير ليكسبونونسيال ديال موان زان راه كيساوي 0.37. ليكسبونونسيال دو موان زان راه يتيكال 0.36 ومورها 7 8، اذا 0.37. متفقين؟ دونك هذا بالنسبه لطو في لوكا ديال الديشارج. بطبيعه الحال راه يمكن كذلك على حسب التمارين يعطيونا دوطخ فونكسيون، بحال مثلا عوض ما يعطيونا يو سي دو تي يعطيونا الين ديال يو سي، مثلا سور او اون فونكسيون دو طون ايتيكال اف دو تي. يقدروا يعطيونا مثلا الين غير ديال يو سي اون فونكسيون دو طون، يعني كيحاولوا يمكن ان يمشيو يديروا لا لينييريزاسيون. اش كنقصدوا بلا لينييريزاسيون؟ يعني كيردوا هذيك لا فونكسيون لينيير، كيردوها لينيير. دونك الا بغيت دير اكسبلوطاسيون ديال هاد لا كورب ديال الين دو يو سي سور او ايتيكال اف دو تي، خصك تمشي تقلب انت بعدا اولا على هاد الين دو يو سي سور او. كي غادي دير غتمشي لهنا لهاد العلاقه اللي عندها ديال يو سي دو تي ايتيكال او ليكسبونونسيال دو موان تي سور طو، من بعد غتقسم على او، غتولي عندك الين دو اولا بلوتو تولي عندك يو سي سور او ايتيكال ليكسبونونسيال دو موان تي سور طو، دخل الين. دونك الين دو يو سي سور او راه هي موان تي سور طو. اذا غتكون عندك واحد لا فونكسيون ديكروسونت لو كويفيسيون ديريكتور ديالها راه هو موان 1 سور طو. نفس الشيء بالنسبه لالين دو يو سي بلس اف دو تي،
كذلك تدخل هنا غير الالين فقط، c'est-à-dire qu'il y a ln de e moins ou la plus ln de l'exponentielle de moins t sur tout. C'est-à-dire qu'il y a ln de e moins t sur tout. C'est une fonction linéaire. La pente ديالها هي moins t sur tout. ou la plutôt moins 1 sur tout. إذا نردوا دابا مع هاد لي فونكسيون هادو بالطريقة. دونك كتكون عندنا واحد لا دغوات، هذيك لا دغوات تحدد لا بونت ديالها. ندوزو بالنسبة للإنرجي. L'énergie est magasinée dans le condensateur. Donc, l'énergie est magasinée dans le condensateur. باش نديرو لا ديمونستراسيون ديالها. Donc, la puissance PE est égale à UC fois I, la puissance instantanée. La puissance instantanée, c'est UC fois I. Ou la puissance, c'est la variation d'énergie par rapport au temps. هذا راه شفناها في النيوكليير في آخر فقرة في النيوكليير شفنا هاد القضية هادي. إذن بالنسبة la puissance, c'est la dérivée de E par rapport au temps. La puissance, c'est la puissance instantanée, c'est la tension en borne de condensateur multipliée par l'intensité de courant اللي كتدوز. وعندنا E est égal à dQ sur dT و Q كيساوي C UC، يعني أن E كيساوي C dU C sur dT. أشنو درنا؟ فقط عوضنا C UC في l'expression ديال Q ودرنا لها الديريفي، عطاتنا هي C dU C sur dT. مشينا شدينا هاد E هادي وعوضناها هنايا، E اللي كتساوي C dU C sur dT عوضناها هنايا، ولات عندنا PE est égal à UC fois C dU C sur dT. La primitive ديال FF'، la primitive de FF'، c'est 1 demi f au carré. علاش؟ لحقاش f au carré sur 2 ديال البريم غتلقى هي FF'. يعني نقدر نخرج هاد دي سي سور دي تي على برا، ولكن خصني نزيد واحد على اثنان ندير اس اثنان. سي ماشي مشكل لحقاش كونستونت. إلا قارنا هاد لي دو زيكواسيون غتبان لنا أن او تيغال 1 demi سي يو سي au carré بلس كونستونت، وهاد لا كونستونت تيغال 0. صافي سي اون كونستونت نول. كتبقى عندنا أن او تيغال 1 demi سي يو سي au carré. إذا بالنسبة لهاد الدرس هذا شكون هما الحوايج اللي خصك تكون عارف؟ اول حاجه خصك تكون عارف لاسوسياتيفيتي وتخرج لا كاباسيتي ايكيفالونت. تكون عارف قبل منها تكون عارف لي غولاسيون ديال الكوندونساتور، ديال ان يو سي فوا سي تيغال كي وان اي تيغال دي دو كي سور دي دو تي. تعرف تلقى لي زيكواسيون ديفيرونسيال في لو كا ديال الشارج وفي لو كا ديال الديشارج بربعه، يعني لي زيكواسيون ديفيرونسيال يا اما ديال يو سي يا اما ديال كيو يا اما ديال اي يا اما ديال يو ار تلقاهم بربعه. تعرف تخلب على لي كونستونت، يعني تعرف دير ديريفي وتعوض في ليكواسيون ديفيرونسيال وتعرف لي كونديسيون انيسيال في الشارج وفي الديشارج. ماشي بحال في الشارج، ماشي بحال لي كونديسيون انيسيال في الشارج بحال لي كونديسيون انيسيال في الديشارج. الا خدينا مثلا في الديشارج يو سي 0 est égal à E لحقاش الكوندونساتور انيسيالمون شارجي، وعندنا يو سي بلس يو ار est égal à E اولا بلوتو في هاد لوكا ديالنا كتساوي 0 لحقاش عندنا الديشارج. UC0 كيساوي E، إذا UR0 غادي نقدرو نلقاوها. cela implique que UR de 0 c'est moins UC0 اللي هي moins E، ها لا كونديسيون على UR. عندك عاوتاني UR راه كيساوي R فوا I، يعني أن I كيساوي 0 كيساوي UR0 مقسومة على R، و UR0 عاد لقيتيها راه هي moins E، يعني أن I0 كيساوي moins E sur R. كذلك بالنسبة للكي، دونك عندنا Q est égal à C UC، يعني أن Q0 في لوكا ديال الديشارج كيساوي C UC0 C UC 0، وكنعرفوا أن UC0 كيساوي E عاود عندنا هنايا، إذا Q0 كيساوي CE، Q0 كيساوي CE. هذا بالنسبة لي كونديسيون انيسيال في لوكا ديال الديشارج بالنسبة لي فونكسيون كاملين. هذا بالنسبة لا كونديسيون على كيو، هذه لا كونديسيون على اي، هذه لا كونديسيون على يو سي، وهذه لا كونديسيون انيسيال على يو ار 0. كذلك خصك تكون عارف ان كما كنلاحظوا هنايا ان اي 0 كيساوي موان او سور ار، وبالنسبة في الانفيني كيكون عندنا اي كيساوي 0 في لوكا ديال الشارج، يعني كتكون ديك الخصوص كتوصل للزيرو. يعني كنلاحظوا ان من الشارج للديشارج كتكون عندنا اي اون فونكسيون ديسكونتينيو هي يو ار. يو سي مع كيو سو سون دو فونكسيون كونتينيو، و اي مع يو ار سو سون دو فونكسيون ديسكونتينيو يعني غير متصله. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لو ديبول ار سي.